darling, how are you? Are you okay? اه Good. انا مبسوط ان انا شفتك النهارده. وانا كمان انت عامله ايه؟ الحمد كله لله. حلو؟ اه هتصوري ايه النهارده؟ اصور وانا بجيب السمك. هتعملي ايه النهارده بالسمك؟ دي مفاجأة بقى. مفاجأة؟ اه طيب كويس، ننتظر مفاجأة جميلة يعني لكل اصحابك؟ اه ماشي، كل سنة وانت طيبة. وانت طيب ويلا بينا. يلا بينا. ودلوقتي يا اصحابي بعد ما رجعنا لكم، انا النهارده يا اصحابي مبسوطه ومتشوقه ومش عارفه شيف شربيم هيعمل ايه، ويلا دلوقتي نشوف هيعمل ايه. اولا برحب بيك يا كوكي، وبرحب بكل الفانس بتوعك المعجبين اللي دايما بيتابعوكي وبيستنوا منك كل جديد. انت بتسالي اما قابلتيني الصبحيه وكنت رايح اشتري سمك وقلتي لي بتشتري سمك ليه؟ هي ديت المفاجاه اللي انا بقدمها لك وبقدمها لكل مشاهدينك الحلوين. كل سنه وانت طيبه بمناسبه اعياد الربيع، وكل سنه وكل مشاهدينك طيبين. احنا داخلين على اعياد الربيع، وانت عارفه دايما عيد الربيع دايما اول ما بنقول اعياد الربيع بنفتكر اشهر اكله لكل المصريين وهي الفسيخ. فالنهارده احنا هنتعلم ازاي نعمل الفسيخ، واحنا عارفين ان كل سنه بتحصل مشاكل. اجيب منين فسيخ واضمن انه مش مسمم واضمن انه حلو، وغير انه اسعاره غاليه جدا. فالنهارده هنتعلم ازاي نعمل الفسيخ. احنا اشترينا الفسيخ انا وانتي. اشترينا الفسيخ ازاي؟ هو ما كانش فسيخ، احنا اشترينا سمك بوري. طبعا انا بقدم للمشاهدين بتوعك يعني مش لازم كل الكميه اللي احنا هنعملها، بقدم لهم 2 نعملهم علشان الوقت. بجيب السمك البوري، بتكون سمكه حلوه كده. دلوقتي احنا بعد ما اشترينا السمك البوري، هو انا بعمل الفسيخ بتاعي من البوري، بجيبه من مكان انا عارف انه مصدره كويس. بجيب السمكه ما تبقاش مغلوشه او مجروحه. بجيب السمك وبشطفه بميه وبغسله على الوضع ده، تكون خياشيمه لتحت. بفتح الخيشوم كده، بغسله بالميه من الناحيتين كده اهو. دي يا شيف اسمها خيشوم ولا راس؟ ما هو الراس بتاعته، بس هو فيه الخياشيم. انت عارفه ان السمك بيتنفس من الخياشيم بتاعته دي اهي. فانا بغسله وبعدين بعمله كده على الوضع ده بحوالي 3-4 ساعات لغايه لما يتصفى، ينزل الميه اللي جواه قدر الامكان. دلوقتي هبتدي عمليه التخليل. بجيب مناديل وبفتح الخيشوم بتاعه بجفف على قد ما بقدر اهو. بجفف كده اهو، شايفين بيبقى ايه طالع منه ايه. بجفف كل الميه والدم اللي فيه من ناحيه الايه الخيشوم.
بالطريقه دي. ببتدي اعمل ايه؟ ببتدي احشيه. بحشيه ايه بقى؟ بجيب ملح بحري، وبجيب بابريكا، وبجيب شطه. ملح بحري، بابريكا، شطه، وباخد شويه زيت قليلين. يبقى تاني بخلي بايه؟ الملح بيبقى خشن، الملح البحري بيبقى خشن وما بيدينيش الملوحه الجامده، يظبط التخليل بتاعي بس ما يخليش اللحم بتاع الفسيخ بعد كده مالح جدا. الملح البحري بيبقى خشن شويه غير الملح اللي انا بستخدمه للطهي، زي ما احنا شايفين اهوت ملح بحري. بجيب شطه، والشطه كل ما تكون حراقه شويه تكون افضل عشان عمليه التخليل وما يحصلش فيه تعفن. وشويه بابريكا بتدي لون جميل، وشويه زيت قليلين. يبقى ملح. من ان الخياشيم كلها فيها ملح والشطه على قد الامكان. طب هعمل ايه دلوقتي؟ هحاول اكمره في كيس. البرطمان البلاستيك ده بحطه، وبعمل ايه؟ اني بعد يومين ثلاثه بعمله كده، بعد يومين ثلاثه تاني برجعه كده. بيبقى بحيث يبقى كل ما ياخد يومين ثلاثه اقلبه لغايه بعد 15 يوم او 20 يوم بالكتير. بفتح اطلع الاقي الفسيخ انا ضامن هو ايه، ومن جوه احمر وزي الفل. والف هنا وشفا، وكل سنه وانتم طيبين. ودلوقتي يا اصحابي كل سنه وانتم طيبين وعيد سعيد عليكم، واعملوا لي لايك وباي باي. باي باي.